دنیا دنیا تحقيرا من امرها وتهوينا من شانها فقال تعالى, تعالى كل نفس ذائقه الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور الدنيا متاع لكنها غر الناس وابعد الناس عن ربهم تبارك وتعالى وقال تعالى زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطره من الذهب والفضه والخيل المسومه والانعام ذلك يعني الذي ذكر في هذه الايه قبل ذلك متاع الحياه الدنيا والله عنده حسن المآب وقال تعالى اعلموا انما الحياه الدنيا لعب ولهو وزينه وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد هذه الدنيا لعب لهو زينه تفاخر بينكم تكاثر في الاموال والاولاد هذه الدنيا لا تختروا بها لا تتعلق بها الكافر يوم القيامه في ارض المحشر عندما يؤتى بجهنم يوم القيامه تجرها الملائكه فقال صلى الله عليه وسلم يؤتى بجهنم يوم القيامه لها سبعون الف زمام مقبض مع كل زمام سبعون الف ملك يجرونها يا ربي سلم سلم يا ربي سلم سلم عندما يراها الناس وعلى راسهم الانبياء وعلى راسهم الانبياء ماذا يقولون؟ اللهم سلم سلم. ماذا يكون حال الكافر؟ وجيء بجهنم يوم القيامة. يومئذ يتذكر الإنسان. وأنى له الذكرى. يقول الكافر.

يقول الكافر يا ليتني قدمت لحياتي أي حياة يقصد؟ آه، حياة الآخرة إذن المعنى ليست هنا الحياة الحياه هناك ايامنا قليله كم سنعيش اربعين خمسين اعمار امتي ما بين الستين الى السبعين وقليل من يجوز ذلك يتجاوز ذلك <applause> هذه الحياة قصيرة. الحياة إذا هناك. فيقول يا ليتني قدمت لحياتي. بماذا يقول يا ليتني قدمت لحياتي؟ بماذا يكون؟ بالإيمان.

النبي عليه الصلاه والسلام يخرج الى السوق يوما فمر على جدي ماع صغير جيفه صغيره اذناه فيه عيبين

من يشتري هذا بدرهم؟ قليل قليل فقالوا يا رسول الله وماذا نفعل به؟ جيفة ميتة وهو صغيرة أذناه وهذا عيب فيه فقال عليه الصلاه والسلام للدنيا اهون على الله من هذا عليكم انتم احتقرتموه

والنبي عليه الصلاه والسلام يقول مثلي ومثل الدنيا كمثل رجل استظل تحت ظل شجره ساعه ثم راح وتركها فالدنيا ساعه اجعلها طاعه الله في اجعلها مزرعه تقربك الى الله طيب جدد التوبه الى الله طيب بارد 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 في الليل والنهار في كل وقت تب الى الله جدد العهد مع الله جدد العبوديه مع الله قال عليه الصلاه والسلام ان الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل

ويحب المتطهرين فإذا أردت أن تكون محبوبا عند الله جدد التوبة مع الله <applause> واسمعوا لهذا المثل العظيم <applause> الذي ذكره لنا النبي عليه الصلاة والسلام فقال لله الله أشد فرحا بتوبة عبده يعني الله يفرح بتوبة عبده أشد فرحا من رجل اسمع الآن كان في الصحراء معه دابته عليها طعامه وشرابه فنام قيلوله فاستيقظ فلم يجد الدابه فجعل يبحث عنها في كل مكان وتخيلوا تاملوا هذا في الصحراء لا يوجد طعام ولا شراب ولا اي شيء يعني الذي انقطع من الطعام والشراب سيموت ثم قال الرجل ارجع الى مكاني فانام حتى اموت ارجع الى مكاني فانام حتى اموت لانه يئس فنام مرة ثانية فاستيقظ فوجد الدابة قد رجعت إليه فقال من شدة الفرح <applause> الان هو فرحان <applause> شديد الفرح ماذا قال اللهم انت عبدي وانا ربك اخطا من شده الفرح معلوم فالنبي عليه الصلاه والسلام يقول لنا يقول لنا الله يفرح بتوبه العبد اذا تاب اليه اشد من فرح هذا الرجل بدابته فتوبوا الى الله <applause> وعودوا إلى الله <applause> وجددوا العهد مع الله <applause> قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم فل... فلا بد من الإيمان. والطاعه والاستقامه ولزوم السنه وتشديد التوبه مع الله بهذا ينصرنا الله هذه هي عوامل النصر اعداؤنا الان يعيثون فسادا بديار المسلمين والسبب ابتعدنا عن الايمان ابتعدنا عن التوبه فسلط الله اعداءه علينا واذا عدنا الى الله وجددنا التوبه مع الله ولزمنا التوحيد والسنه نصرنا الله ومكننا من رقاب اعدائنا والله ثم والله ثم والله

سياتي اليوم قريبا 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 تاتون انتم الينا الى ديار الشام ومعكم المسلمين من كل مكان لتضعوا ايديكم بايدينا لتحرير المسجد الاقصى وتطهير المسجد الاقصى ورفع رايه التوحيد فوق الاقصى بالايمان بالتوحيد بالتوبه بلزوم السنه نسال الله ان يوفقكم اجمعين وان يبارك فيكم اجمعين وان يجمعنا قريبا في المسجد الاقصى المبارك فاتحين ومنتصرين وان يجمعنا في الفردوس الاعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته